فنقطة رقم 1 تشحن المتسعة، الموجب يشحن لك موجب والسالب يشحن لك شنو؟ سالب. هاي نقطة رقم 1. نقطة رقم 2 نفصل. تمام؟ هاي نقطة رقم 1 شنو؟ نشحن. نقطة رقم 2 نفصل، شنو نفصل؟ البطارية عن المتسعة. نقطة رقم 3 يعني شو عند المتسعة هيك واحد بقى. هاي نقطة رقم 2. نقطة رقم 3 نربط، شنو نربط؟ المتسعة المشحونة، متسعة هاي المشحونة نربطها بمن؟ نربطها بالفولت ميتر. موجب يربط بالموجب والسالب وين نربطه؟ بالسالب. شوف، النقطة الأولى نشحن المتسعة، النقطة الثانية نفصل البطارية، النقطة الثالثة نربط المتسعة، نقطة 4 ندخل، شو ندخل؟ ندخل عازلة يسموها المتسعة. ورابط بها من الفولت ميتر. نقطة شنو؟ ندخل العازل بابا، جيب شنو؟ إذا هي عبارة عن 4 نون، نشحن المتسعة، نفصل البطارية، نربط فولت ميتر، ندخل عازل.